حمودي حتى نعرفه. هو موجود بال group المشكلة. راح وخر طيارة. اي راح يطلع طيارة، ترى نسيت. بي مصعد وينك؟ ما تصعد يا حظي. اريد شو اسمه؟ هلا بتيم اريد. شنو كاتب لك هوب ان؟ ليش تحط شو اسمه والله مو وقت. شنو؟ عود حمودي من يسوق وزربه. شنو هي؟ نزلنا؟ طلعت. حمودي خلينا نضيفه صديق حتى يبين عندي. قلت له لا حكي حتى يبيني. جاي يغسل. شنو؟ شنو؟ ما ادري. حمودي لو ضامين له مجموعة من الأسلحة بالسيارة شو وين؟ شنو جاي يسوي؟ ندري. فول سلاحك الثاني، فول. اثنيناتهم فولهم. ما في عايش ايدك. خلي الدرون ومن تدخل من يطلعون وحوش دوس Y. اول ما يطلعون؟ اول ما يطلعون. يقول استخدمه 3 مرات، خل استخدمه انا والله. ليش؟ ما اعرف. Help for getting cut or broken bones. ها يقول لك ما راح تنكسر عظامك شوية بنفس الوقت ما تنجرح بسهولة. او تبطل معدتها، تبطل معدتها. تقول يلا خلنا نتوضا. جاي توضا. وخر خلنا نتوضا. ثلاث مرات؟ ايه. قل له القبلة منين؟ يقول خلي عندك وايد. يقول موجود عندي بياع العادي والله. Like there is a tunnel. How about we go through the tunnel to avoid friendly fire? Like everyone facing the back of the other. Sure, we are ready. قل له خلينا نضيفه حمودي. ما شو اسمه ما احتاج. يا اخي ما ينشاف. دقينا اقصى نرجع. والله لحظة. So, Hey. as soon as you pass that little wall up ahead of us, it'll hit the trigger. Okay. Like there is a tunnel. Should we go through You guys it? want to go? No tunnels. Oh, I think it changed a bit. Yeah. So once you pass that wall, it's triggered. So if you guys want to go around, And what about this go nuclear? around this spot right here. What about this nuclear bomb? ها حمود، اخو ماكو شيء. Yeah, بعد just الآن. avoid that green shit. Okay. Stay out of the way of the green shit. Okay. All right. يلا، تقول تحركوا، يقول بس لا تجون يم الدخان الاخضر. فعل في دير بالك، يلا. طيب، احنا حظه مو عدل. اوه، دي باك دي باك دي باك، لحقتني. لا، بس ما مت، ما مت، بس انجرحت. وقف. أوه، طحت، خو ما متت؟ لا، ما متت، بس جرحت من ورا الاناكم بالهافوك. نعم، طلع نفسك. حتى انا انجرحت، حتى انا انجرحت، شلون اعالج؟ ادوس وش اسمه، عالج بالهافوك، شو السالفه؟ خلنا اعالج بال Okay, I think it's over night or there is another. هاي شنو؟ انا طلعت، انا ما فعل شو اسمه الدرون، ناسيه. درون، لا فعلتها دمي ناقص هذه. ها، انا دمي ناقص. دولة. مو انت، انا. دمك، وانا عبالي دمي ودوس انواي. طلعت نسي نفعل. انا قبل فعلته، يقول لك بس لا طيحتك حمودي. لا لا، ما طيحتني، بس انجرحت هيك. انا قلت همزين طلع السالم. اقول لك هاي الكاسه يعطيها هي عيله، خليه ياخذهن هو خطيه، خاف يجي يشتري. وينه هاي؟ اخذنا ثاني. انجرحت انجرحت، خرب الحظ. قل له خذن، قل له خذن حمودي، قل له خذن ال loot، ما اخذها صاحبي، ما يريده. وين هو؟ خلينا ندلل. يلا، راح راح. هذه هذه هذه. Loot my friend. You can take the loot if you would like. سلاحك ولا سلاحك هذه؟ تحصيل ولا الشارع؟ وين؟ هذه ياتي. وين؟ هذه. انياني. لا بربك. هاي مين جاي ينجرحان؟ هاي حمودي يطقني وانجرح، واي بصرمك. يمك يبا. انت شو وقعك من ساعة؟ شنو طيحت حظهم؟ الوحوش انا كلها التمت علي. انفجر عليك واحد ولا شنو؟ انفجر علي الازرق الرئيسي. وطحت. بس شنو يرتموا علي، سقطتهم السقط. هاي شوف هاي الكومه اللي يمك، هاي كلها انا طيحتها. شنو، نطلع لو لا؟ ليش دمي جاي ينقص؟ انا هم دمي جاي ينقص. طبعا اكو واحد مقلج، اكو يمكن T-Rex مقلج اعتقد. شو ماكو دخان اخضر لو طلع؟ T-Rex، وين ال T-Rex؟ اكو واحد هنا مقلش حمودي. مشينا مشينا، خلينا نطلع عنا. هاي هذا قتلت، هذا مقلش. وين نطلع؟ يلا خارج الساحة، تعليم. وينك انت؟ هنا. هذا بعد هنا حمودي. يقول اخذ ال loot اذا تدون. ناخذ ال loot، ليش ما ناخذ؟ هذا ناظور. والله البياضات همين، 10 بياضات، نروح ال black market. بس هسه صدق يعني هذا فرق يا اخي، ماكو يعني ما واحد بساعة يموت، وحش هذا يا فرق حمود. شوف المخدرات ما حد ماخذها، خرب ديسكو. راح طلع دخان، بس طلعت وجبة. عشان دخان حمود، ابتعد عن دخان، ما اعرف ليش هسه شوي يختفي. ولكم هاي المخدرات ليش ما حد ياخذها؟ سلاح ghost. ايش كبر يصير بعد؟ مخدرات شو يصير؟ يا يصير مخدرات، خل اخذ مخدرات 300,000 الفقر. يلا مشونا، راح الدخان مو؟ اوقف من الدقيقة هاي. I كاتب all the stuff that important and left on the ground, so if you see it okay. خليني اقول له thanks. قال انا قطعت لكم كل شيء المهم، البقية عفوا. بيضات ليش ما اخذتها؟ بيضات بربك شو اسوي بيها؟ يا اخوي بيحن. دي باك. كفو حمودي، كفو حمودي، كفو. على الاقل انا اطقك بناك ابوك. جنطة. يلا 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 توكلوا. يلا ها. يا تعال. وينك حمود؟ تعال هنا، لا ندق بك الناقصة ونعوفك. وعلي شاجور واحد ما خلصته، ها فوق شاجور واحد. حمودي؟ ها؟ شاجور واحد ما كمل. هو ايش اقول لك انا ترى يعني 600 فوق شو اسمه؟ حمودي خلينا نروح هسه هاي هافوك، team هافوك. يقول تبون تستخدمون anarchy؟ نطبق anarchy؟ لا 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 حمودي صعب. باكر قل له باكر، لان نتي ما يساعد كل شيء يصير. قل له نت ضعيف، كل ساعة يفصل عنده. نتي ما يساعد حمودي. يا ساعة يطلعني والله. ايش قلت له؟ اي قلت له والد عنده النت، قلت له بكي باكر ان شاء الله. ان شاء الله ما نعرف والله هو ليش تشدد. يقول انا راح اتحمل الالم ما ادري شلون. Sound good, just shoot me message when you out. شو؟ شنو؟ يقول خوش من تفرغون قولوا لي. على باكر. اخذنا حقنا، حمسناهم حمس. يو حمسناهم حمس حمودي، بس شنو؟ وين رايح انت؟ شنو؟ اختفي. يمكن طلع. ماكو هاي ال ها خطا سيارات، خطا سيارات ما صدق. تنقل سريع ماكو؟ ماكو هنا تنقل خطأ سيارتنا. بس والله طيحنا حظهم. حشيش بدون تواير. ندري. طلع. طلع السكراب. وعلي طيحنا حظهم. ابوي انا هم زين ما متت. حموده قبل اعطيها دي وطيها دوق فليت. ليش هم زين ما متت؟ طقتني هافوك بربك. لا بربك والله قبل انجرحت وحوش ما سووا بي هيجي. بس عم والله زين انجرحت وما متت. ولا هاي كلها وانا الناس مفعل هاي الدرون، اقول دمي يلا ليش ناقص، طلعت ما مفعل الدرون. شوف هسه هنا شلون الدرون ربع ساعة يعني 4 دقائق يتفاعل مرة ثانية، فقلت ليش هو هذا انا اشتري 4 درونات اخليه ينصفطن سوا.